ها حبيبتي، شلونك؟ شو اخبارك؟ مشتاق لك. شلونك؟ شكو ماكو؟ والله بخير انا الحمد لله. مشتاق، اريد اشوفك اليوم. ايه لازم اشوفك. ايه عندي لك مفاجأة اليوم. بدلت ملابسي وذبيت لك العقاب وجبت لك وياي هدية، هدية حمرا تخبل مزهرية ومكتوب عليها أحبك باسمك. ايه يلا الله ياك الله، لازم اشوفك يا بركين، مو تنسين. يلا الله ياك الله. هلا هلا وين هلا وين هلا وين. ها ابوي، شو لابس ملابسي؟ اي ابوي، حلوات عليك؟ خولان. اي والله ابوي عندي موعد. موعد؟ ايه. روح اشتري لي ملابس يلا. ابوي شو اسوي؟ يعني مو عندك ملابس هواي؟ نروح اقول لامي. لا ابوي لا. ها ابوي. يا ابوي يا ما ربيت، يا ما تعبت، يا ما نمت هنا. اي صدق كذي باشتريك احسن ملابس اليوم. يلا مشينا. يلا ابوي، بس خلنا نذبذن ملابسي. يلا يلا مشينا مشينا. يلا يا ابوي، هذني ملابساتك. اي ابوي. 150,000 دينار. هذا انا راح اروح. اي. غسل وكوي وتخصير. خوش ابويا؟ يا ابوي ذله هاي، ترى ما يصير هيك، ابوك انا مو ابنك الصغير. ترى راح اقول لامي عليك. لا ابوي يا عم دلل دلل. يلا دلل. لكم والله ذله هاي يا ربي. تروح هسه جوزها قاعد ما يروح. ها سمعتك. ها يا ابوي، ها سمعتك. اي ابوي راح اروح اقول لامي عليك. لا تدلل تدلل كأنك عليه. ها تدلل هسه قايم اغسلهن واسويهن وتدلل. ويلي يا ويلي. ها ابوي شلونك؟ هلا ابوي. يا دخيلك، شو شبيك جيتني تنفخ؟ شبيك؟ هذا الموبايل ضوجني حيل ابوي. شبيك ابوي هذا الموبايل؟ هذا الموبايل افضلك. إيه؟ جيب لي موبايل غيره، جيب لي موبايل هذا الايفون. ابوي شبيه ذاك اليوم؟ واحد على جماعة ثاني جيب لي موبايل ايفون. بيش هذا الموبايل التليفون هذا الفافون؟ بيش؟ هذا ابوي مو غالي، 1.5 مليون. بيش؟ 1.5 مليون. ابوي منين اجيب لك 1.5 مليون هسه؟ ترى راح اقول لامي عليك ابوي. لا ابوي كأنك على التليفون. ابوي مشينا نشتري لك امر الله. مشينا دور عليه موبايل هاي فافون. يا ابوي يا ابوي ولك ترى ما يصير هيك. هذا الموبايل ابوي. وين ابوي موبايلي؟ هذا الايفون. هاي الكرتونة ابوي، خلي التليفون بيها. اي ابوي ها دلل. اوه ها ابوي نسيت الحافظة مالته ما جبتها. ابوي اعطيني خلنا نروح اجيب لي حافظة. اي دلل ابوي. ها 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 شنو هذا ابوي؟ الف ابوي مال حافظة. خضرة خضرة، هذا شنو هذا؟ اصبغ ابوي. ابوي اعطيني خضرة، شنو اصبغ؟ ابوي اصبغها هسه. اعطيني خضرة. يا ابوي اصبغها. جيب الالف. لا الله. ها ترى ذلها، خلنا نخابرها هاي، خلنا نخابرها. الو ها حبيبتي. ها والله يا ابني لقفني هالما جيت ليك وهددني، قل لامي اشتريت له موبايل واشتريت له ملابس 150,000 وهذا الموبايل فافون. شلون؟ اشتري مثلين الك مثلين. خيب الله وياك الله وياك الله وياك، لا اريدك ولا اعرفك. الله وياك ترى مثلهن. يا عند اخيك جيت. ايش بيك بوي؟ بوي مليت من التاكسيات. ايش بيك؟ يومية تاكسي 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 2003 2003. اي بوي اشتري لك باسكل، هاي سهلة، انا قومنا اشتري لك باسكل. باسكل؟ اي شنو باسكل بوي؟ شو تريد؟ هذا جيراننا عنده تشانجر يريد يبيعها، اشتري لي اياها. شلون؟ تشانجر. تريد تشانجر ابن انت مديس؟ اي بوي. اقول لك شوف، اني جبت حياتي ما مدلول وصار لك شهرين. اي بوي. اذل بيه، اشتري لي هاي اشتري لي هاي، بس ما توصل للتشانجر هاي فلسين هاي. شو تريد تروح تسوي؟ روح سوي. اروح اقول لامي احسن. اروح اقول لامي، روح قل لامي قل لامي. يا الله هي موته واحدة. حبيبي يا كذا. يما يما يما. هاي ما لقيت ابوي خابر بنات. يما متاكد انت خابر بنات؟ والله خابر بنات. رجال عاقل معقل بالديوان مهيوب. وعلي خابر بنات. ما معقولة يما تالي عمره يخابر بنات. انا اللي علي قلت لك. هاي يما رحم الله والديك روحوا والباقي علي. صديق كذي صدق ابو سيوفي شي تاليها عمره. يلا خلينا نروح نشوف. شلون؟ شلون الصحة؟ شو اخبارك؟ شلونك يا روحي؟ بعد قلبك. الله يسلم قلبك. شلونك؟ شنو يا روحي؟ شنو يا قلبي؟ ويا ما تحكين انت؟ تخونيني مو؟ تخونيني؟ تخونيني؟ تعرف ويا من تخونيني؟ تعرف ويا من نسولف؟ ويا من تسولفين؟ عرفت؟ ويا من تسولفين؟ شوف وين كاظم اخوي؟ احكي وياه احكي وياه. الو. هلا. ها شو سكتت؟ والله هذا كاظم اخوك. ظل بهاي سوالفك؟ تخابر بنات، تطلع من هنا، توقف بالركين، بالك مع سوالفك مو؟ والله يا حبيبتي اسف وشكيت بيك واسأت الظن وحاولت ان اخونك وارجو المعذره واريد تسامحيني وهاي السوالف بعد ما تنعاد وهاي بوسه راسك وسامحيني. يلا مشينا مشينا. يا حبيبي يا جنى. يما يما يما. ماشي. ايش غريب هذا الشيء؟ يما يما يما. انا.